هلا اشوفكم شنو اللي طلبت. بس باعوا، هذا طلبت اثنين، هذا Spanish وهذا لاتيه. هذا يجي مر، يعني ما بي سكر، وهذا يجي ال Spanish حلو. صراحة كنت ما اشربه قبل لانه حلو، انا احب القهوة المرة، يعني حتى ال iced latte لازم اشربه مر، بس هذا الحلاة مالته كلش طيب ال Spanish. بعدين بكر قال لي انه syrup يحطون مو سكر، syrup يجي حلو. فهذا حلو نمكس وهذا مر. هذا حلو وهذاك مر. صدق باكر الافتتاح، انتظركم تجون باكر. باكر جمعة؟ 10 10. باكر جمعة الافتتاح مال الكافيه مال بكر.